اهلا وسهلا استاذ، تفضل. الله يجزيك فضلك يا رب. انتوا اثنين ولا واحد؟ نحن اثنين بواحد. اثنين بواحد؟ فكرتكم ثلاثة بواحد. تفضل، شو طلبك؟ وجبة الشاورما عربي. وغيره؟ محبشاتها بتعرف. جاهز؟ تفضل استاذ، هات طلبك. يا صديقي انا طلب وجبة وحدة مو وجبتين. نحن اثنين بواحد. الحساب. تفضل. انا طلبت حساب مو حسابين. نحن اثنين بواحد. الله يرزقك. سؤال شباب بعد اذنكم، هذا الاكل الزايد وين تروحوا فيه؟ هذا اكل من طعمي للقطة. مياو مياو مياو. هذا كلب. تمام. تفضل، شو بتحب تطلب؟ وجبة crispy. تكرم. تفضل. بس الحساب. صحتين وهنا استاذ، هي الحساب. انا طلب وجبة واحدة. لا تحكي، انا بحكي. ادفع الحساب ولا كلمة. بس بدي اخذ الاكل الزايد معي. لا خلو من هون، هيدا القطة، خلو من هون قطة. تفضلوا، شو تحبوا تاكلوا؟ طفشتون، مشي معي. اهلا وسهلا معلم، تفضل، شو بتحب تتغدى؟ ايش في عندكم؟ في عنا، ايش بدك؟ شاورما فرط مع شوية بطاطا. تكرم عينك. مين سلامي؟ تفضل معلم، هي الحساب. انا طلبت وجبة واحدة، ليش وجبتين وليش حسابين؟ نحن لانه ولا كلمة، انا بحكي لانه نحن اثنين بواحد. حسبي الله ونعم الوكيل. صبوا لنا الاكل يا شباب. لا استاذ، ما بصير، هذا القطة. نياو. انت هيك صحنك. نياو نياو نياو. يا رب. معلم، هدول شغيلتك، قلت لهم ضبوا لنا الاكل، ما ضبوهم. شلون؟ وطلعوا هن عم ياكلوه. انا رح اقلع لك اياهم وحقك على راسي. تفضل معي. عم تاكلوا؟ قوموا وقفوا، ما عاد اشوفكم هون، يلا نقلعوا، يلا. شلون هيك معلم؟ هي قلعت لك اياهم، ان شاء الله مبسوط؟ تمام معلم، مشكور كثير، الله يعطيك العافية. ميت السلامة.